إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ثناء الله سلام محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله تعالى مالك الملك يا محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا صفات الله في الحمد يا محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول